اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. مرحبا بكم الناس كل، نورتوني، ربي يفتح عليكم، ربي يرزقكم وربي يبارك لكم ان شاء الله. الناس الكل اللي دعت بالخير، النور باش تبرى، ونور راهي مازالت مريضه، ربي ان شاء الله يفرج عليها وربي ان شاء الله يشفيها ويقيمها ان شاء الله سالمه. في بالنا امس الصباح تفرهدت ولاباس، لكن من بعد الله غالب، اللي غاب حضر، ولات مسيكنه السخانه وال diarrhée وراسها وكرومتها ووذانها. هزيناها للطبيب وربي يفرج، وعملنا لها زريره وعملنا لها دواء، وربي ان شاء الله يفرج وربي ان شاء الله يقيمها سالمه. اقسم بالله البارح لا طبلنا عشاء، لا طبلنا فطور، لا شعل الغاز في دارنا، شيء حزينه. راهي تسخف، تحتحت القلب، تحتحت القلب مسيكنه. ربي ان شاء الله يشفيها وربي ان شاء الله يعافيها. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين ولا حول ولا قوة الا بالله. طيبت اليوم مريقة فطورنا الصباح، قامت نور مقلقة برشا، لكن من بعد تفرهدت الحمد لله. وليت كلمت الحوات، قلت والله يرحم بيك، جيب لي مريقة، جاب لي الحق مريقة الحمد لله يا ربي. أنا عملت مريقة بالكسكسي وقعيبات حوت، قعيبات سمك حاشاكم وحاشا قدركم مشويين. وفي الليل مش نعمل عشانه شوية ببوش مصموط اي وتبيق، مصلحناش يتسقى ونرجعوا مع بعضنا. اذا كسكسينا تسقى، يا ربي يفرج على النور بركة هالنهار. هذا كسكسينا تسقى وتوا باش نزينوه. احنا تعودنا زمان زمان زمان، اللي انا نتبع في زمان وما نحيتش زمان من بالي بالكل. كنا ندخلوا الكسكسي كيما نهكا في تبسي، شوية هكايا فلفل من التقليه. انا ما نعملش برشا على خاطر الفلفل حار فوق القيمة، الفلفل حار فوق القيمة. وعندنا كيما هكايا حشاكم كعيبات السمك، نزينوهم على الكسكسي، نزينهم ونرجع لكم. هذا كيما تراو الكسكسي نتاعنا حضر، توا ندخلوه كيما هكا في التبسي، وندخلوه الصحينات ونغرفو ونعبيو الحويتات في الصحينات. اما المهم يدخل هكايا مزين.